مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ شو أخباركم؟ شلون صحتكم؟ طاعتكم مباركة بإذن رب العالمين، عقبال كل سنة يا رب. هفال من مرحبا جوارا ونشونا وراحتن وبكيفن روجيوا بمباركي بقبل برصالة يا رب يبدلك شوب شعبك زيابة. هفال من أورطام هرو هفروجية كي هم كي دس بشي في خوبكن. هفانوكو أزي عجلة كبنايي خو أسكي تشيكم. وإذا تمشي في منهرو إي رئيسي منسفة. وشربي خوجي مدو إير كالي. نكوجي أسكي كبناية تشيكم. بما ربن خطوة خطوة حتى معودكن. ورن أصدقائي. الفداري مخو وكمون كري. وبيفوزك ببري حشين. وببري حشك. وهفوجي ببري توجن. نكوزي أكي نرم بكم. خو كمون بس مكري فازلات تشتكي نوكمي. أصدقائي بدي أسوي شوية كبة نية. حطيت شقفة بصلة وفليفلاي خضراء وحدة حم وبندوراي وثلاث فليفلات حدات وهي فليفلة يابسة. هلا هدول بدي أبلهم بالمي شوي وبدي أبلش بالكبة وبدي أعيفها خلي تاخد راحتها لبتفنش على الصبح. أصدقائي بليتها مي، ما بدي أبلها كثير لأنه أنا ما بحب أندي البرغل كتير، إذا تندى البرغل كتير بنخبص زيادة. أول ما نكو جيل هفدخست زينكو شي ده هذا قبيلم وأزي بفتلم بهيرم. أصدقائي اليوم طبختنا الرئيسية منسف، وبدي أسوي كبة نية وشوربة وبقى المقبلات الجنبها شو بدنا نسوي، فتوش فتة، ليعطينا رب العالمين شو قسمتنا اليوم بدنا نسوي. خليكن معنا أصدقائي. هلا بدي أحط البرغل. إذا بنعملها بهبرة ما بنحط لها بندورة وهيك شغلات، بس إذا ما بحط لها هبرة إجباري بدي أحط لها بندورة. فليفلة الخضراء هي زيتي أصدقائي، هي إجباري بدها تنحط. هي إذا ما كانت بالكبة النية، الكبة النية ما طيبة. هبل من اگر از هبرة دكمي سا از زاوي نوكمي. وي سكش بيدكما. بيبر. از هبرة. هبرة تيكي ميسا بندورة نوكمي. وما هبرة ناكري سا إجباري هبلد من أسكي بندور كي تيكي معني تشكي بندور أبي بندورة بالشرب يعني أوي برو. راسكم وزير بفتلم يعني دنجي موكيني ناون دنجي بدبيسن ناس دبيسن. أصدقائي بدي أطحن الكبة وبرجع. هبلد من نكوجي تشيك طوز بيبر تيكمي. هنا تقريبا كيف تشيك. وهافوجي بهاراتي تشيكوفتي. هافو بهاراتي تشيكوفتي يا فولتمان. هسكي بيجي تيكمي. هافو برخوشتكي تعمي جند لذتي جنده. أصدقائي حطيت بهارات التشي كفتة هاي للكبة النية هون معروفة بتركيا، هاي شو اسمه. حطيت لها البهارات وحطيت لها طوز بيبر، هي الفليفلة السوداء عفوا، حطيت لها فليفلة السوداء كمان، بس عندي الفليفلة السوداء ما يحب زيادة يعني. وهلا برجع بدعكة وبدي اضربها دور تاني على الماكينة وبرجع لكم. هبل من هاو دانا متشكي ويرك ويركب. هنا تشكي اوي جنداسكي بابا. معناها اسقيمي خوجي بقورينا. هنا بشكل. كبابي جينوكوت قورندن. أصدقائي ذوبت الدهنة فرمتها ناعم قلت مشان تذوب مع الكبابة. وهلا بدي اقلي كبابتي مشان اقلي اللحمة، وبدي ابلش بقى بالرز. هون الفريكة بهالشكل أصدقائي، يعني لسه في لها مي، بخليها تستوي على مهلها لأنه موطية تحتها كتير كتير ومونسة تحتها. هبل من فريكي من أو بيخورندا وما بنجي كل فريك كري، معني فريكي ما يتشببي لأنه بعد فريك صارتي. Me binê tûrik kir heta firîkî me dikelê, min got goştê xwe biqewirînim. Bi derê jî beîdit min çêbûn ez kîna xwe ew bikim li kelan de. Ez her tişkî goştê xwe biqewirînim. Manaya dest bi beîdo bikim. Bi me re bin hevalê min heta goştê min diqewirê. Hevalê min nika xweyî ginde ez kî têkimê. Min bwara ku hevalê min bi me re bin mecbûr kire xweyî têkimê. Ev jî qerebîber e. Çi çik bîberî hûr ez kî têkimê, ez pir nakimê. Yani ê mensef goştê xwe bi zêde bi baharat bê ne ew e. Yani tamê firîkê darê, tamê goşt darê. Nika ez ê goştê xwe biqewirînim. Ez qay حطيت ملح وبهار وشوي رشة فلفل ناعمة، لأن ما بدي أكتر البهارات للحمة. وهلا خلي لحمتنا تستوي. هي خلصنا طبختنا، وهلا بقى بس هي تستوي بدي أبلش طبخ الرز. خليكن معنا أصدقائي. Hevalê min goştê me qewirî li vê derê. Nika ez kî loz biqewirînim. Bes çî çik zêt ez kî têkime, pir nakime. Û çîçek kajo. Yani mukesseratê mensef çiqa pir bê, o qasa jî xweş dibe. Hina çîçek kajo jî vêra. Em ê vana nika biqewirînin hevalê min. Hene dibên em mukesserata pir hez nakin, na qiçkî min ser mensefê pir hez dikim. Nika ez ê vana biqewirînim. أصدقائي قشرت اللوز، يعني عندي اللوز ني والكاجو ني. هلا بدي أقليهم شوي مشان أجهز بقى وبدي أبلش بالرز. خليكن معنا. أصدقائي تحميصته هيك حاج مشان لا يبس كتير، وبدي أفضيه هلا فوق اللحمة هيك بهالشكل. هي طعمة المكسرات فيها يعني. هاي أصدقائي، هي خلصنا. هي لحمتنا كمان جاهزة، خليها تبرد. وهلا بقى بنبلش بطبختنا. طلعوا أصدقائي، وقت ما بحط الفليفلة الناعمة ما بتبين مع الكاجو مع اللوز، ما بتبين. إذا كترتي الفليفلة الناعمة فورا بيعطي لون بغمق المكسرات. هلا هيك عندنا اللحمة جاهزة، خليكن معنا. أصدقائي حطيت زيت نباتي. هلا بدي أبلش بطبخ الرز. بحمص شوي الرز وببلش بطبختي، لأنه ما ضل قدامي غير الرز وفرم السلطة. دورنا كنا نساوي شو اسمه فتوش، ما لقينا. كان لازمني هند شو اسمه بقلة، ما كان في بقلة. هبل ممكن فتوش تشيكرا بربور تنبو من كوني فتوش تشيكرا وفتوشي بربور نكديها وفتوشو ناخوشة. هبل منو كوزي رزي خو بقورينم و فيجن سر. لأنه بالي من طريقي رزي الجمن هي. أنا خوزم يوني زيادة تصويركم. سي قدح رز، چور قدح نيف أوف، يا چور قدح أوف، هيكني. حسبي نرم كرنيوا. إما تقريبا بو ربع ساعة من نرم كري، أسكي چور قدح ربك أوف تيكني. زيادة نوكني. نكو خوي جندي جازي تيكمي. ومكعب ماجي. وزي وبي جنده بوشمسر. ما روبن. هبل منو كو جاسكي رزي بوشكم. بسم الله. أصدقائي هلا سكبت الرز وهلا بدي أسكب الفريكة. بهالشكل. وهون سويت فتة كمان، ما صورت الفتة ما كنت فاضية أصدقائي. وهون حمصت اللحمة مع الكاجو واللوز، وهلا بسكبها. أول هرو ما عربي دنك قصوري سمكن. Ama mijatî cem te kiptaro dere. قربان بما. أول من هنا سفري ما جاهز بو أبا. الفرجي فتي ما جاهز بو. بس أكيد طحينة. أكيد طحينة جندنا كوتافي كمان. أول منه كوجي أزي طحيني خبزتك. طحينة جي زاتم طحينة ولبن وحمض دكابية. Oh be, ne kadar hoştu ya. أزي داز أو نوكم. Halo. أول منه ما خلص كرنا كوابا. جمجي زيتي اسبي نين دقورينا زيت فوكا ازوي بوشتك مسا. نكو ما خلص كر نكو جامي زيتي خوجي بوشتك مسا. غازي بخا. أول منه كوجي كوي جندم بكني هونو بشكل ارجي فتي ما جوز بولبر. أول ما أنا كي تشتك أوفي دنتيكمي ومستم بس ما شاء الله بياو وك بانشتي بيا. ما شاء الله تشهي داركات. هانو هذا لبنان وقتي تو جند برنيكي سكن شهي. نكو هاي زيد استفخبشو هزنوكم تسيم فضزلقي. وهبل من نكو هنك يازميش كان خير من لابكو استعمال نوكن دمال دا، يعني هر تشتكونو از نكم لابكو دا بالشغلم ابدا. ودفتليجي هوا يعني شيفي ماله هم 105 جاري جي دستي خودكن اوفي لوداليني هم دشون. نكو اكي زيتي جندي جي تيكمي. ودمسن حنورة. نظام هف دمسو دهوم هوني ايمني بري خلص بو. إبري جي خوشتر بو. والله تابا طعم كر؟ بس چی پر شیرین سونکی. وي بري برند بو والله. دوك السنة طعمي خوتني بو. إذا چیچک مزبونی خواه بو. پر خوش بو. ذاتم تشکیلی گنده جی اول من بری فتارا. يعني تشكيل كان نكو جي تجهيزات اسكي نكو بدست بفريك بكم. انا بالشكل أصدقائي كبتنا خلصت. كبتنا خلصت. ساكنة بالمش ودركت نكو جامي بيلن من رند خو بكشيني زيتي خو تشتي خو جيبو خي ومنو كسر بقرن هفلت من وبيلن حتى فتارة معناها بجومكن بمعرفن. أصدقائي حطيت هلا دهنة، ما عندي دهنة كبابي أنا، دهنتي الشقف بدي أشوحها شوي بس ساحت منها الدهنة بشيل هالشقف منها. أول من دهنة كبابي الجمتنا مرابو إيه parça kirine. Nê parça kirine. Nokazî vay biqewirînim. Ez ê van ser re rakim û vê danê ji min re bimîne, ez ê wî pê firîkê xwe çêkim. Wê min wextê firîk çêdikim, eger dan tune bê se, ez wî firîkê hez nakim. Heval me biceribînin, dan eger firîk de bê, firîk pir bi lezet e. أصدقائي إذا الفريكة ما تحمصت بالدهنة هل الفريكة ما طيبة. ورفقاتنا الحلبية كلهم بيعرفوا هالشي. إجباري بدها تكون دهنة. وأنا بستعمل فريكة المهروسة، فريكة المهروسة كتير نوعيتها كويسة. بيجي كيلو فريكتها منظفة منقاي، ما فيها وسخ، ما فيها حجر أبدا. أنا دوم بستعمل من هالفريكة. هلا بحمص دهنتي وبرجع لكم. Hevalê min bes e, ez kîvana derxînim. على فكرة hevna hîlîna da pir xweş in. Ê min ez çê nakim. Ev wê bi hîlîna re xweş çê dikim. Bi derê firîk jî heseb rexbê. Ê min ez kî nîv kîloyî bikim. Hona min nîve kir. Hona bû nîv kîlo teqrîben. Nîv ma. لأنه منسفة pir firîk tenê, yani ne firîk tenê, riz jî pê re ye. Hona rind firîkê xwe ez ê bihemsînim. أوه، ها هالريحة. ريحة الدهنة أصدقائي بالفعل ما بتتقاوم أبدا إلا الإنسان الصايم. هلا بحمصها كمان هيك على السوا أصدقائي. وهذه هلا مكعبين ماجي كمان، هذا بيعطي نكهة لسه أطيب وأطيب. هيك. والفريكة بس تحمصت على السوا معكم، يعني ما بضل فيها شيء أبدا، وبتطلع طيبة وبشتهيها كل إنسان. Heval min firîk em çîşkî wekî di heda xwe ez diqewirînim. Niko mecî mi jî heliyano. Min xêr zêde kir, yani ne mecî kirê, wiştî min zêde qewiran. Niko jî ovê xwe. Bismillahirrahmanirrahîm. Ez firîk kok napîvim avê gende û ne firîk dipîvim. Hona adî ez dikimê. Û niko jî xweyî gende ez ê têkimê. أصدقائي هي فريكتنا خلصت. هلا بس غليت المي بوطي تحتها، وعندي هون الشوربة جاهزة سويتها. Heval min şorbî min hazir e, firîk jî niko bes av kelê ez ê qapaqê bi dêv dim û dînim ser gazî kûrik. Bi me re. Heval min firîkî min orta dikelê, ez kî dînim ser gazî kûrik. Hona bi şeklî. Ez ê bêlim li vi derê, min binî jî ez ê kûrik bikim, vê gazî xwe ez ê vemirînim. Li vir jî sê qedeh riz ê kebsê min nerm kirî, riz el mehmûd. Heva sê qedeh in. Û ez ê niko manê bêlim, manê pêşî vî xwe bikim. Bi me re bin. أصدقائي هون عندي لوز ني مشان بدي أسلقه مشان التقشير. يعني أوقات بجيب المحمص ما هو مثل الني، الني كتير بيطلع طيب. هلا هذا بسلقه مشان وجه المنسف. خليكم معنا. Heval min o kibê jî neyê me hewna xelas kir, me mista, me çiçek gûz kirê. Niko ji dimsê henaro jî em ê lêkin li ser sifrê. Bi me re bin. Heval me sifrî me xalis e, me sifrê xwe bîna. Şalê we terîqê me eciband be, eger we eciband we çêkir, cem we saet be, cem me saet be. أصدقائي خلصت طبختنا، وإذا عجبتكم طريقتنا لا تنسونا من دعمكم، لايك واشتراككم. Niko jî ya bara dibêm, باي باي.